قائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك مقلب القلوب. ثبت قلبي على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. اطلبوا حوائجكم إن شاء الله تقضى بفضل الله ورحمته وبفضل الصلاة. مع ظنة الخلائق ومكتب السماوات وسكان الجنان عند استغاثتك ولساني عند استنصارك فقد أمامك قلبي وسمعي أكبر ولله الحمد. الله أكبر. أشهد أن أمير المؤمنين عليا وأولاده المعصومين حي على الفلاح يا أرحم الراحمين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة مع الصلوات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي عظم البلاء. يا شهر عباس خسف وهانته يا شهر عباس خسف وهانته وبيك ابو فاضل انقطعت يمته وبالسهم صابوا وشعبته وجربته عال شريعة من وقع جس على الغاب رهوت والحرام يا شهر بيك تسلبت
وبيك تتراجع فبوقت مني الخطر يا شهر عاشور وانصار الشهيد